السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناه ان تي في. فيديو جديد معلومه اكيده بحول الله تعالى. اذا كنتوا اول مره تلتحقوا بيا في القناه ما تنسوش انكم تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس بطبيعه الحال. والمشاهدين الاعزاء الوفيين ليا والمتتبعين ديالي ما تنساوش لي لايك، تعليقاتكم كتهمني بزاف لانها بها كتشجعوني على عطاء المزيد والمزيد. الفيديو ديال اليوم غادي يكون هو شويه غادي نبارطاجي معكم بناء على طلبات بعض الاخوات. غنبارطاجي معكم بعض لي برودوي اللي كنستعمل. هو ماشي برودوي، هو الماكياج اللي كنستعمل. اش من مارك، اشنا هما اللي كنستعمل، رغم انا غادي نبارطاجيها معكم رغم ان المعرفه ديالتي انا بالماكياج عندي ان كونيسونس دو باز، يعني معرفه بسيطه. ماشي شي انسانه اللي كنبقى حدا المرايه ونبقى وقت كامل بانني ندير الماكياج. سي فريمون عندي الماكياج دو باز اللي كنستعمل الحاجات بازيك مي وكنت بحال كلشي الناس كندوز بالعديد من لي مارك، وباقي عندي دي مارك هكاك. سوف انه هذا انو يكاك وميم جودي 12 تكون هذه عامين اللي غادي نكون اعتديت على المارك اللي هي دايره هي كان لا مارك كيكو. فعلا بارابور الكاليتي اي لو بري سي فريمون توب، يعني شي حاجه مزيان. انا جو سوي ساتيسفيت معها فريمون. مارك انا عجباني، يعني بالنسبه كيف قلت لا الثمن لا الجوده وداكشي. هو هذا الفيديو باش ناكد بانه كيف كتشوفوا ما كاين لا اعلانات، ما كاين والو، يعني ما كاينش سبونسور. لا مارك انا كنهضر عليها، يعني كنستعملها هذه عام ولا عامين، يعني قبل ما نبدا عالم اليوتيوب. يعني ما كاينش شي سنسو كنهضر انطلاقا من تجربتي الشخصيه، ما كاين شي اشهار ولا شي حاجه بتاتا. دونك غادي بلا ما نكثر عليكم في الهضره غادي نبارطاجي معكم. بزاف الناس قالوا لي اشنو كنستعمل فونتان سميتو. كنستعمل فونتان فريمون بسيط وفي الثمن ديالو حتى هو بسيط جدا، وهو ديال كيكو ميلان. هو هذا كيكو ميلان، وهذا الثمن ديالو فريمون رخيص بزاف. وبالنسبه انا اللي عندي بشره سمراء هكا كندير دائما ناتورال 40. هذا هو اللي كندير انايا، وفعلا كيعطي هو كيف كاتبين يونيفرسال فيت هيدراتين فونديشن. دونك فريمون ليدراتاسيون ملي كنديرو سي فريمون كتابليكا فريمون لابليكاسيون ديالتو كتكون سوبل. يعني انا فاش كنديرو اون جينيرال كنكون ديما انا لا باز كاين لا باز ديال كيكو، ولكن لا باز كنحاول بانه يكون ان بو ويلو بحال هكا باش كيكون، ولكن كندير فريمون نقطه بسيطه وكندير الفون دو تان. سي فريمون كتكون لابليكاسيون ديالتو زوينه رائعه جدا. دونك هذا هو الفون دو تان اللي كنستعمل البنات اللي سولوني عليه. ها هو حاجه بسيطه ورخيصه جدا. دونك كاين الحاجه اللي كنعشقها ثاني عندهم هما لي روج ليفر ديال كيكو، حتى هما زويونين. هما داير هو اللي دايره سميتو اليوم سميتو الالوان ديالهم حتى هما زوينين كيبقاو زعما كاين مده. هذا حتى هو سيكل نيميرو. غادي نشوف سميتو الرقم اللي داير. يا ربي اين انت يا رقم؟ وفات البنات ما بان لي رقم. انتما غادي تشوفوا لا كولور انا وهذا، ولكن فريمون كيبقى زويون والشفاه فريمون رطبه به كيكون فريمون. انا كيعجبني لي كولور عندهم وفريمون طيبين. يعني هما كاينين بليزيور مارك بليزيور موديل تو سافي. حتى هو هذا 932 هذا. دونك لقينا نديرين، يعني انا دائما كناخذ الالوان اللي كيكون بحال هكا. كاين عندي لو روز، عندي حيت هنايا عندي نوتخ مارك حتى هي هذيك تنشاركها معكم مره اخرى. يعني في كيكو حتى هما كاينين. هذا كاين الغوز حتى هو شفتوا الالوان، ولكن فريمون الشفاه كتبقى رطبه والريحه فريمون روعه، والاثمنه كيف قلت زوينه، ولا كاليتي فريمون حاضره معنا دائما. اللي كاين حاجه اخرى اللي نديرها معكم ثاني في اطار هنايا الباليت. انا من الناس لي باليت لا علاقه، رغم انني عندي ديال الايلايتر وداكشي، ولكن دي تروك
ديال هكا باش نبقى بزاف سي ناس انا ندير معكم. يعني الالوان حتى هما زويونه. شوف و سي فريمون دائما كيف كنقول الاثمنه حتى هي جميله جدا. هذا الكريون او ميم طون سي فريمون كيف شي ايلاينر وكحل في نفس الوقت. سي فريمون كتابليكا فريمون مزيان. لا كاليتي ديالو زويونه وما كيضيعش. هذا ما كيضيعش. في الاول كنت كناخذ لو كريون عندهم شويه ما كيديرنيش بزاف. جو سوي با ساتيسفيت 100%، ولكن هذا انايا ساتيسفيت. حنايا في الكريون خدت نوترو مارك. هذه نوترو مارك سي بيو. هذه نوترو مارك، ولكن هنايا مؤخرا خدت هذا من عندهم. دونك هذا يعجبني احسن واحسن. حتى لابليكاسيون ديالو زويونه. دونك هنا كاين شنو هو كاين هنايا حتى انايا كيف قلت لكم بازيك في المكياج. دونك ميم على قبل الاي شادو داكشي. دونك ما كناخذش كاين هذاك اون بودر، ولكن اون جينيرال هكا بالابليكاسيون. شوف انا نخصص بالابليكاسيون باش كيجيني فاسيل. الزبده بلا ما نبقى مطوله في المكياج باش ما نبقاش مطوله. نديت ميم فراجو حتى هو باش ما نبقاش دايره هكا. كاين هذا حتى هو من مارك كيكو. فراجو هكا سي فريمون فاسيل بور لابليكاسيون. كيجيك هو فاسيل هكا. وميم فاش من بعد ملي كنبغيو نحيدو حتى هما كتكون رائعه داكشي. الحاجه حتى هما لي ماسكارا في كيكو روعه. جميع لي ماسكارا اللي انا خدت من كيكو كلهم عجبوني. لي ماسكارا عندهم داكشي. هذا هو اللي كنت كناخذ دائما. مؤخرا خدت هذه، عشقي لي هذه. بدا هذه نسيتها ولي سنه. هذا سي فريمون الماسكارا كتكون بيان ابليكي. سي فريمون كتكون زويونه دايره وكتبقى مده. وزعما كاين عندنا واحد لي في فريمون ديال لي فوسيل، خاصه بهذا الماسكارا الاخيره اللي خدتها. هذه عجبتني. سي دارك تريازور. هي هانتش كتبان لكم. هي هذه لا فورم ديالها. نشوف انا خدت جوجات. دونك هي هذه البنات. حيت ملي عجبتني هذه مشيت رجعت جبت هذه. دونك شوفوا الشيته ديالها. لابليكاسيون هي بارفيت مع هاد الشيته ديالها. شفتها كي صغيره. يعني فريمون كتدير لينا لي في فريمون على قبل لي فوسيل كيكونوا فريمون رائعين. فريمون انا عجبتني هاد الماسكارا تيمو بانها عجبتني. رجعت خدت الثانيه. كنجلس هكا باش نكون اكيده بانها دائما راها عندي. انا كنهضر معكم او ميم طون باش ما نخليش عندي هنايا. كنهضروا في اطار بازيك في المكياج. هادو لقيتهم خدتهم مؤخرا حتى همايا. شنو هما؟ حتى همايا اي شادو هكا، ولكن همايا اومبرا بوبيير. ياك فاسيل ابليكي. هكا كيجي هكا حتى هويا فاسيل بحالي. اللي ما باغيش يدير صافي نديرها فوق. فاسيل بور لابليكاسيون. كتجي هكا حتى هي. نو سي فريمون البنات غير تزعموا على لا مارك كيكو. سي فريمون انايا عشقي ليها. عندي دي مارك اخرين، كندير دي مارك اخرين، ولكن المارك دو باز على قبل المكياج كتبقى كيكو دايره حتى هي. لي مارك اخرين نقدر كناخذ مثلا فونتان هكاك برونزي. بحال كنبغي داك الفي برونزي كنرجع هنا هنايا. عندي هنايا الايلاينر. دونك شوفوا لي الايلاينر. هوب حتى هويا. الواحد يبدل الالوان ما يبقاش دائما في اللون نوار.
ندي تاني نوتر كولور. هذا الموف سورتو بور لي فيت، سورتو الاعراس الحفلات، واخا ما كنمشيش للاعراس بزاف هنايا في الوحو اللي عندها شي عرس ولا كتعرض عليا شحال هادي ما مشيت للعراسات اللي بدات وحق الله. هذا ايلاينر حتى هو شوفوا حتى الشكل ديالهم زوين، حتى الشكل ديالهم سي فريمون اليغون، سي فريمون زويون وكلشي وشيك. ايلاينر حتى هويا، وهادشي كله سي فريمون واحد لا كاليتي دو بري، يعني ما تديروش نحط هادو من لي كارطون ديالهم، كاين شي كارطون ديالهم يعني انا لا مارك زوينه قلت نبارطاجيها معكم حيت انايا عجباني. هذاكشي علاش عندنا هنايا ليبستيك حتى هويا، ومن طوق تشوفوا الالوان ديالي. انا دائما انا في هذه النوعيه ديال الالوان قليل فاش تشوفوني شي حاجه بزاف غوج ولا هكا، ولكن ميم كاينه في حاجات اخرين، كاين فيه دو زوتر مارك، ولكن كاين لو غوج ولكن ما كنديروش بزاف. ميم غادي ندوزو هكا كميم لي بروس ديالهم تما زويونين، تما لي بروس ديالهم ورطيط بين حتى في لابليكاسيون ديالهم هداكشي رطيط بين. دايوغ خاصهم يحطهم يتواصلوا، نحطهم يتواصلوا مع صحيباتهم فريمون حتى هما زوينين في لابليكاسيون ديالهم هداكشي حتى هما زويونين. غادي نمروا حتى هويا شنو اللي كناخذ من عند كيكو. كناخذ فيرني عون حتى هويا، حتى هما زويونين والخاسين لي فيرني فريمون خاسين بزاف وكيدوموا واحد المده اطول. سي فريمون سي نيستوار ديال غادي نهضر على وقيلا 2 يورو هكاك، وبعد ما ملي كيكون البرومو كتكون ميم 1 يورو. دونك وكاين هذا وكاين هادو سون بلي شير كو لي زوتر، ولكن كنكونوا حتى هما زعما ماشي سميتو فريمون ماشي غاليين. الاثمنه سي فريمون رخاصين في هذا في كيكو. كتلقاو زعما كاين عندهم كلشي. انا هما اللي مجرباهم، ما نجرباش دي برودوي اخرين. كان تشاركت معكم الحاجه اللي انا مشارياها ومشاركاها من عندهم، يعني ماشي شي حاجه ما دايرهاش ما مشاركاش من عندهم ونجي نقول لكم لا البنات انا هذه كوم سميتو هذا فونت دام بودر انا ما واخداش من عندهم، هنايا دايره المارك نيكس دونك ما دايرهاش من عندهم. دونك ما نقدرش نقول لكم كي دايره لا كاليتي وداكشي، انا ما مجرباش. انا كنشوف غير لا كاليتي ديال اللي انا مجرباهم واللي انايا استعملتهم وكنستعملهم الحاجات اللي كنشوف او ميم طو كنهضر معكم كنشوف شنو هما في لا مارك كيكو تاني. وي هذا ها هو البان سميتو الكريون ديال البانس. زين كنشوف مع دي زوتر مارك دونك هذا حتى هويا، ولكن كنفضل انا لوتر مارك اللي وريتكم كتجيني احسن. سي با لوتر مارك سي لوتر ابليكاسيون. هذا حتى هويا كانت ديال سميتو لي روج الير حتى هويا زويون سي فريمون وكيبقى فريمون مده اطول. هادو نو سي با كيكو. كنشوف و ميم طون كنهضر وكنشوف اش كاين، كنكون كنهضر وما رداش. وي سي سا سي على قبل اي شادو و ميم طون التاتو على قبل لي سورسي. ها هويا عندنا هذا وعندنا هذا حتى هما زويونين، رغم انني ما كنديرش بزاف على قبل لي سورسي ديالي مره. هذا هو سميتو باقي ما حليتوش حتى هو كريون. دونك كنشوف ان ميم طون معكم شنو هو. هذا حتى هو ايلاينر مي هذا نوتر كولور مي سي سيت فاصون كوم سا. سي فريمون سي فاسيل بور لابليكاسيون ديال الايلاينر. دونك هذا هو الفيديو ديال اليوم اللي بغيت نشارككم معايا لي برودوي اللي انا كنستعمل، الماكياج اللي كنستعمل هو لا مارك كيكو. كاينين دي فونتان سميتو اخرين اللي مجرباهم وكلشي. كاينين بيبي كريم هكا. البيبي كريم ما كنستعملش ديال كيكو، كنستعمل ديال ماركه اخرى، ولكن اليوم كيف قلت خصصتو لكيكو لان هي لا مارك اللي كندير حاليا وكنديرها اغلبيه في المكياج. الفيديو ماشي سبونسوري داكشي، كنهضر لكم انطلاقا من تجربتي. نتمنى بان الفيديو يكون يعجبكم.
هكا شفتوا شاركت معكم شي حاجه من الاستعمالات اللي انا كنستعمل اللي انا راضيه عليها او جو سوي ساتيسفيت. بالنسبه لا كاليتي او لي بري حتى هو لا كاليتي هكا او لي بري ها هو. دونك نتمنى بان الفيديو يكون عجبكم. ما تبخلوش عليا بلي لايك تعليق والبارطاج ديال لا فيديو. اول مره تشوفوا القناه بطبيعه الحال ابوني سيل فو بلي جو فوز ام.